هو كده كتير قوي يا برنس الصراحه. يعني قال لك ايه يا برنس؟ ان نادي الزمالك النهارده صحينا من النوم يا برنس ان نادي الزمالك قدم شكوى ضد النادي الاهلي وضد اتحاد الكوره وضد الكهرباء، وبيطالب باعاده مباراه السوبر المصري مع النادي الاهلي. ماشي يا برنس، ده اول خبر معانا، ومعانا برضه تصريحات كابتن رضا عبد العال اللي هتجيب لنا ضغط وسكر ده يا برنس. ولكن نمسك في اول الموضوع المهم نادي الزمالك النهارده قدم الشكوى ديت يا برنس لمركز التسويه والتحكيم يا برنس، وبيطالب فيها باعاده مباراه السوبر. طب يا نادي زمالك، يا نادي زمالك، ما احنا طلبنا قلنا نادي الزمالك يجي يلعب. طب يا عم مش عارف ايه، طب يا عم خلاص تعالى. ونادي بيراميدز يا عيني جه ولعب مكان نادي الزمالك والدنيا عدت والدنيا خلاص هدي بقى خلاص، والاهلي بطل السوبر والحوار نسيناه اساسا. فجاه طلع النهارده بالموضوع فانا مش عارف، يعني انا مش عارف. الناس داخل نادي الزمالك قالت لك خلاص احنا كسبنا كاس الكرامه عشان ما رحناش ويحافظنا على كرامتنا واحنا مش هنروح نلاعب الاهلي. طب ايه كل ده؟ يعني ما هو كل ده طلع فنكوش، كل الكلام ده طلع فنكوشاتي. يعني كل الكلام ده طلع فنكوش، كل الكلام ده طلع في المولد بالحمص. فانا مش فاهم. هم طلعوا على خلاص الحمد لله اللي احنا خدنا قرار صادم وقرار مش عارف ايه عشان احنا ما رحناش، والحمد لله احنا ما رحناش. ففجاه طلعوا النهارده قدموا شكوى ضد الاهلي وضد كهرباء وضد اتحاد الكوره وبيطالبوا اعاده مباراه السوبر. طب ايه؟ ما انت قلت مش جاي، ما انت اللي قلت مش جاي بعضمه لسانك انك مش هتيجي تلعب مباراه السوبر. وفرقه بيراميدز يا عيني جت لعبت مباراه السوبر وكل حاجه عدت والدنيا مشي زي الفل والمباراه عدت خلاص. ماشي، فجاه طلعوا كده، فجاه ضربت في دماغهم ان هم عاوزين يلعبوا مباراه السوبر. فانا برضو مش عارف، يعني انا برضو مش فاهم القصه والحوار والتيتا والشريط. فانا مش فاهم الحوار، ولكن ده الموضوع. يعني مش عارف ايه اللي هيحصل بقى ايه في الشكوى ضد الكهرباء والشكوى ضد الاهلي واعاده المباراه والموضوع ده. ماشي يا برنس، تخش بقى على كابتن رضا. كابتن رضا ده الصراحه يعني هيجيب لي بص الضغط والسكر والحوارات دي كلها. كابتن رضا امبارح بعد مباراه النادي الاهلي قال لك الاهلي مش بعبع افريقيا. الاهلي مش بعبع افريقيا، مفيش بعبع يخسر مرتين خمسه. ركز معايا بقى، مفيش بعبع يخسر مرتين خمسه. ماشي يا كابتن رضا، قال لك لو الاهلي بعبع افريقيا، لو الاهلي بعبع افريقيا ما يخسرش ويعني ما يخسرش، وعلى الاقل لو خسر يخسر بفارق هدف او هدفين. قال لك بعبع افريقيا ده لازم يكسب بره وجوه، والاهلي ما بيعملش كده. طب يا كابتن رضا، يا كابتن رضا، يعني الاهلي من بعد 5 سان داونز، سيبك بقى من الخمسه ديت، بص ارقام الاهلي بعد الخمسه دول. كولر قدر ان هو يصلح من اخطائه، وقدر الفريق يتطور هجوميا ويتطور دفاعيا. والاهلي في افريقيا، سيبك من الدوري نتكلم على افريقيا. الاهلي بعد الخمسه بتوع سان داون كسبنا الهلال السوداني، وكسبنا القطن الكاميروني، وكسبنا الترجي رايح جاي، وكسبنا الرجاء في مصر، وتعادلنا معاه هناك في المغرب، وهنلاعب الوداد. فانت الفريق الاقوى دفاعيا والاقوى هجوميا في الدور ده. الفريق الوحيد النادي الاهلي اللي في الادوار الاقصائيه لم يتلقى شباك وهدف. فكابتن رضا انت بتقعد تعمل تصريحات غريبه جدا. طب نقعد بقى ايه، نرجع بالذاكره كده للفرق الكبيره اللي في العالم اللي شالت نتيجه كبيره. برشلونه خسر من الباير 8. مفيش حد يتكلم، يعني الحوار خد له يومين كده والحوار عدى خلاص بقى نسيوه. ماشي، عندك ليفربول خسر من ريال مدريد على ملعبه 5. ماشي، عندك برضو منتخب البرازيل خسر من المانيا في البرازيل 7. فالموضوع يعني عادي، النتيجه دي عادي، يعني النتيجه دي في الكوره وارده. ممكن فرقه ما تكونش في يومها والفرقه الثانيه في يومها فتضغط وتجيب اجوان وتعمل نتيجه كبيره. فالموضوع عادي يا كابتن رضا، مش اللي هو انت تبقى ماسك الموضوع بقى ايه، ماسك الاهلي بقى سلخ ومش عارف ايه وتطلع كل مره مش عارف تقول ايه وتعيد ايه. فالموضوع عادي يا كابتن رضا، الموضوع عادي، فمش عاوزينك تكبر الموضوع قوي. يلا سلام.